Bonjour les amis, واش راكم؟ J'espère راكم ملاح. اليوم جبت لكم une idée de recette، ماشي une recette. نتوما تحبوا تبعوني à la lettre كيما حبيتو، mais j'aime bien نعطيكم des recettes، نتوما تدو l'idée ومن بعديك تموديفيوها كيما حبيتو. انا حبيت ندير des légumes farcis sans viande. هنا واش ديت؟ ديت la courgette ولا la courge، البطاطا، البصل والطوماطيش. هنا je les ai vidés و la chair تاع les légumes هادو حطوها بجيه parce que حنستعملوا بها la farce باش يطيبوه. هنا نغلو الماء. الماء هذا واش درت له؟ درت له نص حبه جامبو، شوية ملح، ورقة تاع الرند، laurier، و un filet d'huile d'olive وحباتهم باش يجي الماء parfumé، باش même اذا شربوا الماء يقعدوا بنان. Alors هنا نحطوا البطاطا والقرعه في l'eau bouillante، ما تنحوهمش حتى يطيبوا، بصح il faut pas يتعبزوا لكم، لازم يطيبوا سوا سوا، عسوهم. والطوماطيش c'est pas obligé يطيبوا rapidement في ال four. البصل c'est طاري شويه، نتوما تحبوا ديروه يبطى لكم في ال four، تحبوا rapidement ما كان له ديروه. هنا في مقلة نديروا un filet d'huile d'olive. Alors هنا pour la farce ديت la chair تاع les légumes، l'intérieur اللي نحيتهم قبيل تاع les légumes. اذا لقيتو des gros morceaux قطعوهم مرقاقه، تزيدوا قطعوهم باش يطيبوا لكم rapidement. Voilà، ومن بعد هنا نديرو شوية جامبو، نص حبه جامبو، فلفل كحل assaisonné، ذوقوا الملح اذا c'est assez مع الجامبو ولا لا لا. هنا عندي gingembre frais، نتوما تقدروا ديروا gingembre en poudre، وزيدوا une cuillère à soupe de moutarde. نخلوهم يطيبوا مليح، نغلقوا عليهم. هنا vous pouvez rajouter de l'eau si besoin. انا زدت الماء باش طابولي، ومن بعد خلوهم يشربوا كاع هذيك la sauce. Et voilà، كي يطيبوا هنا زدت لهم une grosse poignée de persil، معدنوس، وزيدوا deux œufs pour lier le tout. Et voilà، انا حبيت نزيد شوية روز، زدت شوية زياده، نتوما تقدروا ديروا un peu moins. ماكش حابة الروز يغلب les légumes، mais bon، mais c'est pas grave، c'est tout aussi bon. نخلطوا مليح. Voilà، la farce تاعنا واجده، ودوكا on va les farcir. Alors هنا ناخذوا la farce نعمروها لداخل. قبل ما la farce، هنا درت un fond de fromage، قلت c'est bon quand on mange نطيحو في ال fromage à la fin. Alors هنا j'ai tapissé le fond بال fromage ومن بعد زدت la farce، ودوكا dans un plat يروح لل four. درت شوية sauce tomate، نتوما تقدروا ما ديروش. درت شوية sauce tomate، حطيت قرعه، البطاطا، البصل، طوماطيش، قعدت لي بلاصة صغيرة زدت حبه فلفل je l'ai farci تانيك. ومن بعد هنايا اذا عندكم fromage cheddar، gruyère، عمروا هاد ال plat يحب ال fromage. انا malheureusement ما كانش عندي، mais c'est pas grave. واش درت هنا؟ J'ai pris deux cuillères à soupe de fromage fondu، زدت له un œuf، شوية حليب، فلفل كحل، la poudre d'ail. هنا on mixe le tout. Voilà، ومن بعد هذا نديروه من الفوق. قلت لكم نتوما اذا عندكم شيدار ولا c'est mieux، معليش هذا تاني بنين. ونزيدو un filet d'huile d'olive et hop au four 250 degrés pendant 20 minutes. هو كلش طايب، اذا درتو غير القرعة والبطاطا déjà هما طايبين و la farce كلش طايب فيها، juste باش تعسل الحالة. اذا زدتو الفلفل والبصل والطوماطيش crus يبطى لكم شويه، صافي نتوما عسوه. Et voilà، شوف كيفاش جا le plat، جا très bon. Il a rien à envier les légumes farcis باللحم. C'est tout aussi bon, c'est délicieux. و c'est un plat يولم مع les grillades وتقرب بالعيد. Je vous conseille تسيوه مع الشوا ولا ça va faire une bonne combinaison. Pour la farce تقدروا ديروا واش حبيتوا لداخل، juste نحب نعطيكم des idées ومن بعد c'est à vous de faire ce que vous voulez. اذا تحبوا تموديفيي واذا تحبوا تخليو هكا كيما حبيتوا. Et voilà، j'espère عجبكم la recette. ما تنساوش ديروا لي j'aime اذا عجبتكم la vidéo، ما تنساوش تابونيو اذا مازال ماكمش abonnés. نقول لكم pour une prochaine vidéo، à plus.